صباح الخير يا جماعة، صباح الخير. النهاردة هنصور فيديو، فهنصور لكم بقى كل حاجة جوه ان شاء الله وتعيشوا معانا الاجواء. جاهزين؟ يلا بينا. يلا اول حاجة اهو، عرف نفسك. عليكم السلام. انت مين بقى؟ وودي؟ وودي صاحب بزرطير. وودي. وده مين؟ خلاص يا جدع. انت مين بقى؟ ها؟ ده الدقسوقة. الدقسوقة؟ انت الدقسوقة؟ الاسود. في الجبت الاسود. محمد يا جماعة، يونس وسارة وحبيبة وليان وامي وصاحب باص يطير اهو. مستنيكم فاميلي بارك. مستنينا فين؟ فاميلي بارك. ماشي. عايز ايه؟ يعني انت عايز ايه؟ ها؟ مش مطمن لك ها؟ يلا بينا؟ يلا بينا. يلا بينا يا جماعة. فاميلي بارك اهي. نخش نقطع تيكت. يلا هنقطع التيكتس يا جماعة ونجيلكوا تاني. دخلنا يا جماعة اهو من البوابة، لو شايفين بقى اهو دي بداية الحديقة. طبعا النهارده الجمعة يا جماعة. هو ما شاء الله يعني يوم الجمعة هنا هادي شوية. مرة جينا هنا يوم الجمعة كانت زحمة جدا، كان بتاع الاريا بتاع الأطفال. أما بتخش كده من البوابة من هنا، تخش من البوابة هنا كده. تعرفي تسوقي ولا لأ؟ شكلك ما بتعرفيش تسوقي. يا ماما كله كويس؟ كله تمام؟ كله تحت السيطرة؟ الحمد لله. يرحمكم الله. ما شاء الله ناس بتصلي هناك اهي. Wollen wir uns erstmal hinsetzen und was frühstücken? Ja, ich habe auch riesen Hunger. تحب تقعدي فين يا سارة؟ Junior, helf ihm mal schnell. Guck mal, er will die aufsammeln. Helf ihm mal bitte, dem Mann. Hier, das Essen aufsammeln. Helf mal schnell, Junior, bitte. Guck mal. Junior, سارة helf بتقول doch لي يونس يا bitte. جماعة ساعد الناس اللي بتلم الحاجات الأكل اللي واقع في الأرض. فطبعا يونس مكسوف. هي بتقول له لم معاهم ما تخافش. الشمس النهارده حلوة يا جماعة، الجو مشمس. ونروح نقعد هناك يا جماعة نفطر. Ein Tuk-Tuk. Ja. توك توك. ليلي يا ليلي يا ليلي. Ja, cool. Aber ich habe nur eine kurze, Habita hat so eine große hier. Auch ein Spielplatz, denke ich. Weiß ich nicht. Guck mal, lass uns mal erstmal da im Schatten sitzen und frühstücken, okay? Und dann können wir loskommen. Hier, aber sind رايحين فين يا سارة كده أول حاجة؟ Zuerst zu den Tieren, Junior? Ja. أول حاجة إيه؟ هنروح فين يا يونس؟ عند الأسد. Zu den Löwen, da schmeißen Jonas rein. Hopp. خش جوه الأسد؟ The animals are very hungry. ياها. So we put Jonas in. Hopp. Jonas, خش جوه الأسد عشان ياكلك؟ schmeiß dich bei den Löwen über den Zaun. Hey, nein. هنروح الأول يا جماعة للأسد والحيوانات، نتفرج عليهم ونوثق لكم كل حاجة في الحديقة. لقيتي ايه ده؟ بيلي صغير؟ بصوا اللي هنا يا جماعة وهي راكبة العربية. فين الكورة دي؟ ده الجسر يا جماعة. في سمكة ولا مفيش؟ Nee, mach ich. Sherif hat alle schon gegessen.
بقول لها مفيش سمكه في البحيره دي. قالت لي لا، شريف كل كل السمك اللي في البحيره. يا ليلي يا ليلي. Guck mal zu Onkel Ahmed. يا ليلي. Wo ist Onkel Ahmed? ليلي. Guck mal Onkel Ahmed. Ich bin sehr müde. هنا مفيش نوم. بتاع فشار اهو يا جماعه. يا حبيبه مبسوطه؟ مبسوطه قد ايه؟ كام في المية؟ 100 100 ولا 200 200 ولا على 100؟ على 100 ماشي. مبسوطة يا محمد؟ مبسوطة قد ايه انت كمان؟ 1000000 1,000,000؟ ماشي. ايه وريني عربية؟ عاملين يا جماعة كمان في الحديقة حاجات ليها علاقة بالجيش، كنوع من انواع الترفيه يتفرجوا عليها والكلام ده. شايفين؟ كنوع من انواع الترفيه يا جماعة. في دبابة هناك اهي. بصوا يا جماعة الاطفال بتعمل ايه في العجلة الحربية او في المدفع ده يا جماعة. بصوا مبسوطة؟ الحمد لله. خشي على طول بقى. تعرفي تسوقي ولا لا؟ بصوا يا جماعة دي الدبابة اللي بقولكوا عليها اهي. طبعا شباب كبيرة يطلعوا يبقوا يتفرجوا عليها. ودي يا جماعة مركبة اهي برضه عاملينها كنوع من انواع الترفيه، الناس تتفرج عليها. طبعا اتفرج يا جماعة لقيت حد بيتكلم الماني فقالت تستغل الموضوع يتناقشوا مع بعض اهم. طبعا يا جماعة الحديقة لطيفة وجوها حلو بصراحة، وعاملين فيها حاجات لذيذة جدا. طبعا انتوا شفتوها السنة اللي فاتت طبعا مع العائلة. يونس اهو، محمد اهو. يا يونس تعرف تعوم؟ تعرف تسوق؟ تعرف تسوق؟ مكان الأطفال. طبعا في بعض الأنشطة محطوطة زي الترامبولين دي كده، وكم حاجة هنا تاني طبعا. فبصراحة حاجة حلوة جدا في الحديقة دي إن هي مهتمية شوية بالأطفال. حلوة يا سارة الحديقة؟ حلوة؟ ليلي يا جماعة بتمرجح اهي مبسوطة. ليلي Hey. اوه ليلي بالراحة يا يونس ها. ليلي بالراحة. مرجحي يا حبيبي، يلا دلعيها سيبها شوية. جينا بقى يا جماعة لأول مكان هو الأسد. بياناته اهي. تحسوا يا جماعة مهمت كده. وبعد كده نشوف تمساح النيل. انت يا عم التمساح. دي بياناته يا جماعة اهي. معرفش انتوا شايفينه في الكاميرا ولا لا. ايه هو ايه؟ هو نايمة؟ ايه؟ ده ايه؟
ده القرد. ده قرد؟ انت شايف ان ده قرد؟ هل ده قرد؟ ها؟ اهو قدامك اهو. اهو ده قرد؟ ده ايه ده يا محمد ده؟ اهو ده ايه بقى؟ ايه؟ ده ايه؟ بطة. ده بطة؟ ده بطة؟ مش شايف. ما هو في الارض اهو اهو. شايف. ده ايه بقى؟ اسمه ايه ده؟ فرخة. ده تمساح اهو. تمساح اهو. انا مش شايف. ايه؟ نسناس. نسناس ولا مانكي؟ هو فين؟ اهو. حلوة؟ يا سارة دي ايه ده؟ Affe, monkey. قفا؟ ده قفا؟ هو قفا فعلا. قوس فرعوني او اوز فرعوني. ادي يا اسهل. طبعا انت مش عايز تقوم عشان انا موجود. ها يا ليلي. جود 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 يا احمد. ايه ليلي؟ ماي مزر. عارفه الاسد نايم ليه؟ ليه؟ تفتكر انت ليه؟ صحي بدري صح؟ كان عنده شغل الصبح. شوف يا جماعه ايه اللي بعد كده. ده يا جماعه بغبغاء الامازون. عشان شايفين من السلك ده او الشبكه دي ولا لا؟ السلحفاء اليوناني. يا غزاله ولا يا غزال انت؟ اهو يا جماعه ده الايل الاوروبي. ايه الغزال؟ ده يا جماعه كوكاتيل اهو. نوع من انواع الطيور. وده اكيد يا جماعه الطاووس. معرفش انتوا شايفينها ظاهره في الكاميرا ولا لا. اهو يا جماعه الطاووس الهندي. انت تركب عربيه مش شغاله ولا ايه؟ انت كده مش بتسوق، انت كده بتعمل حاجه تانية. يا ترى ايه هنا بقى يا جماعه؟ يا ترى ده ايه؟ ده فرس القزم يا جماعه. وده الكبش يا جماعه. يا كبش سمع اهو. وده البجع اكيل الاسماك.
وجينا بقى يا جماعه فقره الالعاب بتاعت الاطفال. ليهم لعبتين تقريبا، شوف هيختاروا انهي ونروح لها. في دي يا جماعه دولفين، وفي اللي هي البطه دي في الميه، وفي هناك حصان كده بيركبوه بيمشي بيه. هنشوف بقى يا جماعه الدولفين ده، هما الولاد اختاروا الدولفين. Attacke! Yunus, Mohammed, Habatta, Yalla, Ahmed fehn. Ahmed fehn, aho, Ahmed aho, Lili aho. Ahmed und Lili, Ahmed und Lili und Yunus, Habibe und Mohammed fahren alle zusammen. Shukran. Shukran. Oh, guck mal. Jetzt wird Ahmed und Mohammed, Habib und Yunus. Yalla! Yalla! Guck mal, wo ist Ahmed? Wo ist Ahmed? Oh, oh. اهلا حلوه ولا لا؟ حلوه ولا لا؟ ماشي. حلوه ساره؟ حلوه. Jetzt يلا Attacke. Ja, fast. Sehr gut. Oh. Yeah. Woohoo. Ja, Lili. Was machst du? Oh, Lili, der wird platzen. Der wird platzen, nicht reinbeißen. Hey, jetzt spielt Lili Fußball. Lili. Oh, wo sind wir? Lili hat keinen Bock mehr. Lili will nach Hause. Oh? Willst du nach Hause gehen, Puppi? Hast du keine Lust mehr? Ja, Lawine.